فاش الاستاذ كيفرق عليكم النقط. المهم لا عيطت له بسميتو غادي نعطيه النقطة ديالو. بان لي هاد الامتحان شوية اللي خدموا فيه وشوية ما خدموش فيه. بداو. فاطمة العسري، فين هي فاطمة العسري؟ هاني يا استاذ. عمل ناقص، كنت توقعتك تجيبي اكثر، ولكن جبتي 15. شنو يخطفو كحالته؟ ماما غادي تشبعني هضره. سلمى الشياضمي، حاضر يا استاذ. يا ربي شي 18 يا ربي. كذلك حتى انت بنتي ليا القصي، غتكاسلتي هاد الايامات، جبتي 16 ونص. ويلي ويلي ويلي، لا ما يمكنش، كحالتها غادي يقطعوا عليا كلشي، غادي يقطعوا عليا الويفي ويحيدوا لي التليفون، يطلع لي ال tension، يطلع لي ال tension، غادي نسخف، غادي نسخف. ناري صاحبتي سخفات مسكينه، شنو غادي ندير؟ سلمى فيقي. فاتحة هاي شوفي، عيطي لماما قوليها ليها، لحقاش قالت لي الا ما جبتيش 17 غادا نقطع عليك كلشي. صافي قولي ليها بنتك سخفات في القسم. صافي كوني هانيه صحيبتي، انا غادا نتكلف بكلشي، انت عارف غير سخفي. صافي واخا صحيبتي، نعول عليك باش ما تغوتش عليا. يلا انا غادا نرجع نسخف. انا دابا غادي نعيط ليها. الو خالتي، بنتك راه سخفات لينا في القسم، لحقاش ما جابتش مزيان في واحد الامتحان. عتجي دابا؟ يلا انا غادا نساينك، انا معاها. ولا عرفتي شنو، نتلاقاو في السبيطار، انا غادا نتكلف بها لحقاش انا باقا فايقه. صافي انا غادا نتكلف بها، كوني هانيه، نتلاقاو في السبيطار. يلا بسلامه. استاذ قول لي انا شحال جبت بعدا، لحقاش دابا تجي الاسعاف وخصني نمشي مع صاحبتي. واخا انا غادي نقول لك شحال جبتي. فاتحة العلوي، فاتحة العلوي، صافي ها هي فاتحة العلوي، جبتي 15 ونص. تنتي عمل ناقص، تكاسلتي. شنو؟ ناري قفاتها من عند ماما تا انا. الو خالتي، شوفي اجي القسم نيشان لحقاش انا انسخف، ودوزي على ماما من تما. يلا بسلامه. ايوا نتوما البنات تكاسلتو، نتوما بغيتوها لراسكم، كنا خدمتو مزيان كنا جبتو مزيان. شوفوا تبارك الله الاولاد انا حسيت بهم تحسنوا، يعني نتوما البنات كنتو كتجيبوا 17 18 وليتو في 16، ولكن انا الاولاد انا عجبوني بعد الاولاد تحسنوا. انا دابا غادي نكملوا هادشي. احمد الخطر، هاني يا استاذ، باينة شي 0.5 بحال ديما. انت ولدي مزيان، جبتي 2.5، ما كنتش متوقعك تجيبها، ولكن حسن جدا. ويلي 2.5، ويلي ويلي ويلي، جبت 2.5 في ال maths. شوفوا نتوما كاملين معوضين عندي اليوم العشاء، حتى انت استاذ الله يكبر بك ولدي، حتى انت تبارك الله عليك. انا كنت قلت راه محال واش تجيب 2.5، انا قلت غتجيب شي واحد، وقلت غتجيب شي 0.25 بحال ديما، ولكن تحسنتي بزاف، 2.5 تبارك الله عليك. يلا نكملوا هادشي. عباس لامبا، حاضر استاذ. يا ربي نجيب 5. عرفتي قالت لي الوالدة الا جبتي 5 غادا تزوجني. تبارك الله عليك، حتى انت جبتي 5.5. واي الو الوالدة، وانا جبت 5.5 في ال maths، صافي تزوجيني العز. يلا راني جاي دابا، راني جاي دابا، وجدوا راسكم. يلا الدراري كلكم معوضين العز، انا مشيت. بلاتي يا ولدي قبل ما تمشي صفقوا على الزميل ديالكم لانه جاب 5.5. هذا هو مولف تيكتب على سميتو كيمشي بحالو، ولكن ملي جاب 5.5 صدمني. يلا صفقوا على الزميل ديالكم. واخا استاذ. يلا الدراري وجدوا لي راسكم، خاصنا نصفقوا على الصديق ديالنا شي تصفيقات يكونوا حارين، والنيت تا استاذ ينشط معانا. احنا واجدين، يلا سير على الله، على بركة الله. يلا البنات اللي عندها شي شعر طلقوا، واللي ما عندهاش تسلفوا، طلقوا لي الجدبه. يلا دخلوا. اتبارك الله عليكم، الله يحفظك يا استاذ. اه حق انت بعدا جبتي صفر، انت الوحيد اللي ما تحسنتيش في هذا القسم وعمرك غادي تحسن. هانيه، وما الصفر ماشي نقطه، هي نقطه. الله يرزقها الصحة والسلام.